لا مؤاخذة يا زيزو. كابتن زيزو ما انا عاوز اتصور معاك. زيزو عيب زيزو عيب يا زيزو والله. هديك 100 مليون 250. ما حد يزعله يا جماعه. امشي لعن ابو شكل. عايزين نعرف الاهلي بيجيب الفلوس منين عشان احنا نجيب الفلوس من نفس المكان ونشتري لعيبه قادره تقف على رجليها. احنا لغايه دلوقتي بنحاول نسد ثمن اللعيبه، فيلل، بيوت، لو حد معاه ساعه يديله يكمل له. بقى وضعنا غريب جدا وشيء بقى دمه مش خفيف ومش لطيف. يعني ما ينفعش ان ده يبقى نادي الزمالك، انما التانيين ماشيين حلاوه. هات نص مليار، اخد نص مليار. ده مين اللي بيدفع له؟ بيجيبوا فلوس دي منين؟ هو مش في المفروض قواعد لصرف الفلوس، ولا اي حد يجيب اي فلوس في اي حاجه ويصرفها؟ احنا مش قادرين نجيب نص مليار ولا 150 مليون، مش مليار. لا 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 لا، انا عايزك تجمد كده. ده لسه في ماتش اهلي والزمالك في شهر فبراير، ولسه زيزو جاي الاهلي. ده واضح ان بن قلبي كركب الدنيا على الاخر. واضح ان الزمالك اموره ليست بخير. اذا انا اموري بخير. اللي بقى مش عايزينك، قال لهم بعد الماتش. طب انا اقول لكم على حاجه يا جماعه، عشان الناس دايما بتفتكرها ايه، ان موضوع اهلي ودخل في زمالك. انا ما بتكلم باللي انا شايفه. والله بالمستوى ده معلش مع احترامي ما يلعبش في الاهلي. يلعب في الاهلي ليه؟ لا بالعكس، اللي جوه اقوى منه وافضل منه. حسين الشحات على بن شرقي على امام عاشور طب اقول لكم على حاجه، ده طاهر محمد طاهر افضل منه. مش انا مختلف مع طاهر محمد طاهر، والله طاهر محمد طاهر ايجابي اكتر منه. معلش ما يصلحش في نادي الاهلي. عشان الناس دايما بتقول لك انت بتعمل كده عشان زيزو يروح الاهلي. لا هي مش كده. ما انا فرحتي ان يروح الاهلي وما يبقاش كويس. بالمستوى ده ما يلعبش في النادي. طب اقول لكم على حاجه، والله بالمستوى ده ما يلعب درجه ثانيه. بالمستوى ده ما يلعبش والله درجه ثانيه. يعني يحمد ربنا ان هو بيلعب في نادي الزمالك. انا لو منه في المستوى ده انا اروح اعدي على مجلس اداره، وقلتها قبل كده. انا اللي زيزو هو اللي يتحايل على نادي الزمالك ان هو نادي الزمالك يتمسك بيه. طب وليه يروح الزمالك يتحايل ويتمسك بيه؟ ما يجي الاهلي. تعالى الاهلي يا زيزو، بطولات واجوان اغرب. ومبقتش فاهم بالظبط احنا موقفنا ايه وحكايتنا ايه. يعني نعمل ايه؟ النادي بيقول لك اصله مفيش فلوس، مفيش لعيبه، مفيش اداره، مفيش حب، مفيش اخلاص. بقينا بنجيب للعيبه يعني مشجعين مشهورين علشان يقعدوا يتكلموا معاهم ويعالجوهم قبل ما ينزلوا الماتش. بقينا بنعمل كل حاجه بس مفيش حاجه نافعه. وبعدين مش قادرين نقف قدام التنين الاحمر. بيقول لك من يومين طالبين قرض نص مليار جنيه، وفي ناس بيقولوا لا مش نص مليار، هم 350 مليون. طب هي الاهلي بيجيب الفلوس منين؟ انا مش عارف اجيبها لك، اقول لك منين ولا تزعلش. انت تميت اكل مدينه لايك متين لايك متين فيديو بالشرف كرامك رفع لكل الشر على كل مكان. لايكات ولا بينا نشوف عايز اسمعك ايه. انا لومي على صاحب القرار. انا عندي لعيب وما عندوش انتماء، انا اخرجه يا كابتن وامشيه واجيب 100 واحد غيره. ما انت مش عامل لي حاجه. يعني انا 11 لاعب في الملعب بقالي 7 مفيش روح. وبقول لك الجماهير حاسه بيهم وحاسه بالاداء وحاسه ان هم هيوصلوا. ما تصدقني جمهور الزمالك حاسس 800 في اللعيبه. الجمهور طبعا 6 7 ماتشات انا مش شايف الزمالك يا صبري.
بتكسب، بس انت ما فيش الروح، ما فيش القلب اللي في الملعب. يا اخي موت نفسك عشان خاطر جمهورك يا اخي، وبعد كده بره تعالى اتعامل معايا. كمان مهم جدا يا صبري، يعني لازم يبقى في قرارات. انا بتغلب 3-0، لازم يبقى في قرارات للعيبه دي والجهاز، لازم يبقى في قرارات يا كابتن، لازم يا كابتن، هيبقى في قرارات. لازم يبقى في استبعاد يا كابتن للعيبه اللي مش عندهاش روح في الملعب. انت احسن من مين؟ ما هو ممكن اللي يخش يبقى افضل منك لو ده انت عيل صغير. لازم في قرارات شديده على اللعيبه عشان تحس بقيمه نادي الزمالك. وما فيش حد، انا ما عنديش فلته في نادي الزمالك، انا ما عنديش مارادونا في نادي الزمالك. الموضوع كبيره، ونادي الزمالك يستحق انك تقعد وتاخد قرارات ويبقى ليك رؤيه. من الواضح أن الأمور في الزمالك صارت سيئة. حسنا، نتمنى لهم الأسوأ. تعبك وشقاك هيبقى مقدر. بتاخد عليه. ما فيش حد ضحى من اجل الاهلي. مش حد ضحى من اجل الاهلي. الاهلي كل واحد لعب له استفاد منه. بس في ناس ضحت بمقابل مادي كبير وبعروض كبيره فقعدت في الاهلي. كلام جميل جدا جدا، بس في وقت من الاوقات يا ابراهيم، يعني انت بيبقى عقدك مستمر. يعني عقدك مستمر. ايوه فانت لا تملك القرار. لا تملك القرار. صحيح. بس في النهايه في تعامل ادمي مؤسسي تربوي مهم جدا في الحساب. وانا قلت لك القفله تبقى عامله ازاي. التجديد لازم الملف ده يتفتح. توقيته بقى ايه هو التوقيت ده عند اداره الاهلي، عند كابتن محمد رمضان، عند لجنه التخطيط، عند كابتن الخطيب. الدوري يعني الناس ممكن الاهلاويه يكونوا فرحانين جدا بنتيجه الزمالك النهارده، وضع طبيعي جدا كمنافس، وفي نفس الوقت يعني بيوقع فرقه، لكن التعادل كان بالنسبه لي الامثل. بالنسبه لي انا امثل. ليه؟ لانه بيعطل الاثنين. الدوري سريع جدا. انت النهارده في الاسبوع ال11 مظبوط. انت لاعب 10 وبيراميدز لاعب 11. الاهلي ان شاء الله الرحمن عنده مدرب سبورتي ان شاء الله الرحمن يوم الاحد ويبقى 11 زيهم. عندك 6 مباريات فاضله. وبعدين 7 مباريات او 8 مباريات. خلاص. السلام عليكم. شكرا. يا ابو السيد، لا داعي للقلق، الكل يحلم وفي النهايه الدوري اهلاوي. اقصد منك تتخيل انت عملت لي ايه؟ 3 سنين ما بلعبش دوري ابطال، ما خدتش دوري بطوله افريقيا بقالك حاجه و20 سنه، ما بتلعبش كاس عالم انديه. انت عملت ايه؟ انت ليه بتعمل كده؟ بتعمل فينا ليه؟ انت بتعاقب الجماهير اللي بتشجعك، ان مخليك ليك وضع ومخليك ليك اسم، بتعاقبهم عشان يجوا يشجعوك في عز البرد المطره في بره القاهره. انت بتعاقبهم لا مبالاه في الملعب كده، وواحد والثاني والثالث. بقالك 6-7 ماتشات بالشكل ده. الترمومتر بتاعك في بدارك فوق، حاسس بيك وعمال يشدك، انما حاسس بادائك وعارف ان انت هتوصل للمرحله دي، ومع ذلك واقف في ظهرك. هو ده الترمومتر بتاعك. الجماهير عندها حميه وعندها انتماء اكتر منك مليون مره. يا جدع خلي عندك شويه كده، واحس بالناس اللي في ولاد طالعين جيل طالع بتحبطوا ليه؟ وناس كبيره بتشجع الزمالك بتحب وتنتمي لنادي الزمالك. يا اخي قبل ما تنزل كده غمض عينك وافتحها كده على الجماهير وقول انا مش هروح الناس زعلانه. التيشيرت ده ما يستاهلش كده. وبعد كده اطلع اتكلم بره في اي حاجه، بس انزل كسب الناس وروحهم فرحانين. واعمل اللي عليك. انا نفسي الزمالك يكسب زي الناس زمان. لو الزمالك كان بيكسب زمان، لا الناس كان نفسها برضه انه يكسب. ما انت طول عمرك ذليل عويل يا عبد الحليم، ده انت من ايام ال6 واحد عايز انت كمان. كابتن عبد الشافي قول له كل سنه وانت طيب ومتشكرين جدا وربنا يديك الصحه وتمسكوه حاجه في نادي الزمالك. يعني يطلع بره القايمه وتمسكوه حاجه تكريما له، لان الراجل ده مش هتشوفه اخلاص زي اي لعيب تاني في عبد الشافي. واخد بالك؟ شيكابالا يفضل موجود، بس ادوله دور اكبر من دوره اللي هو يلم الفرقه، يعتبر ان هو الدكتور النفساني بتاع الفرقه. خلوا شيكابالا استفيدوا منه كمان، لان هو بيلم لك اللعيبه واللعيبه بتحبه. عبد الله السعيد انا من وجهه نظري السنه دي قول له شكرا، يعني قول له شكرا يا عبد الله، وعايزين تمسكوه حاجه في النادي اهلا وسهلا. وهو لازم يبقى كده. انت عندك طالع زي ما بقول لك، بس تجيب القندوسي، هاتوا القندوسي عشان تقولوا لعبد الله السعيد شكرا. وعايز انت ديفندر اللي هو زي بلاتو توريه، وبرضه ديفندر تاني يكون شاب زي محمد شحاته كده. يعني تدوروا بقى كده وتجيبوا ايه بقى ب6-7 اللي انتوا جبتوه. محمود جهاد اللي انتوا بتقولوا عليه انا ما شفتوش بصراحه وما خدتش بالي منه. ده عايش في ميه الشمبانيا، ما حدش ليه علاقه بيه، سيبوه في حاله بقى. انت راجل تبع استثمار ولا تبع التعاقدات ولا تبع الصفقات ايا كان، تنزل للعيبه تقول لهم ايه؟ معلش مع احترام انت مالك؟
يعني معلش يا جماعه، يعني صورني يا ابني واحنا قاعدين مجتمعين عشان نعمل اي حاجه وتوصل للناس اللي يعني احنا بنشتغل. لا، اللي بيشتغل ما بيتصورش. شفتوا كابتن محمود الخطيب وهو قاعد مع اللجنه مثلا، لجنه الكوره مثلا، قاعد مثلا ان هو اللي يعني بيتكلم ولا حاجه؟ كل واحد شغال في صمت، اشتغل في صمت، كلام كتير مفيش فعل. اشتغل في صمت، اعمل وبعد كده اتكلم. اما انا اقعد اتكلم مفيش، معلش كابتن استاذ مدحت العدل، ما اعرفش كابتن ايه، معلش مع احترامي ليه، وبعيد عن الكابتن ما لعبش كوره يعني. نازلين يعملوا ايه مع الفرقه؟ ايه يا جماعه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي احنا بنشوفه جديد ده؟ ايه الشو ده؟ ده والله العظيم هتلاقي عبد الله السعيد مستغرب، هتلاقي ناصر ماهر، اللعيبه الكبار، اللعيبه اللي فعلا عايشه باحترافيه. ايه كم الصور دي؟ ايه كميه الصور دي بقى؟ نادي الزمالك تخصص صور اعضاء. يعني اللي بيدير الزمالك المنتج جمال العدل والسيناريست مدحت العدل. مدام ايناس الدغيدي دورها ايه في الترتيبات؟ عندي معلومه اللي هتلاقيه في الاهلي بدا يعني خلاص بعد قصه بن شرقي. بعتقد انه لو ده حصل هتبقى كارثه مدويه بالنسبه لا، للزمالك. هي بن شرقي كارثه طبعا. لا اصله ما ينفع يعني لا، ده لعيب عندك ولابس التيشيرت بتاعك. ما هو زمان كان بيتعامل مع بن شرقي. جمهور الزمالك ما استحملش فكره ان بن شرقي ارتبطوا معاه بذكريات من 3 سنين فرايح الاهلي، فما بالك ده بالتيشيرت بتاعك. انا بقول لك اهو، خليك فاكر لو الموسم خلص زيزو هتلاقيه في الاهلي. لو خلص هيبداوا بقى بعد الموسم يتكلموا والكلام ده. طب امال بقى فين رجال الاعمال وفين الناس وفين ما اظنش يعني، انا ما اظنش. طب كابتن طارق زيزو في ظل الزحمه اللي احنا بنتكلم فيها دي كلها في ملف اساسي بالنسبه لاي زملكاوي، يعني بالنسبه لاي زملكاوي هو ملف مهم جدا، الصفقات وزيزو. الصفقات الاول يا ابراهيم. اي كلام في زيزو، اي كلام في اي لعيب دلوقتي. الكلام ده يعني مش صح. الكلام ده مش صح. انت صفقه. الكلام ده مش صح يا كابتن طارق. ليه هات صفقات وما تلاقيش تلف تدور عليه ما تلاقيهوش، لا ترجع تقول ايه؟ زيزو في كلام معاه من بدري جدا، فيه مره واثنين وثلاثه. يا ابو تلاتة يا ابو تلاتة سهر الليل يا ابو تلاتة بيراميدز بكى عيونه سهر الليل يا ابو تلاتة زمالك لا ترحمونه سهر الليل. لا تبعت معانا الفيديو ولا فيديو تعرف انت البرنس العالي. انزل اتاكد ان مدينا لايك مديني فيديو شير في القناه ما جرس فعل كل شيء في مكان واستنونا فيديوهات كتير. ده ضرب نار. سلام.